Peace be upon you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Learn English my dear. أهلا بيكم في اتعلم إنجليزي يا عزيزي. النهاردة وبمناسبة فصل الشتاء والمطر هنتعلم مع بعض إزاي نقول السماء تمطر. هنقول It's raining, it's raining, it's raining. طب لو الدنيا بتنقط أو بتمطر مطر خفيف هقول It's drizzling, it's drizzling, it's drizzling. طيب لو السماء بتمطر بشدة أو المطر شديد أو بترخ أو بتصب زي ما بنقول إحنا السواحلية هنقول It's pouring, it's pouring, it's pouring. في United States of America في الولايات المتحدة الأمريكية لو الدنيا بتمطر هناك بشدة بيقولوا It rains cats and dogs, it rains cats and dogs.